القيادة العامة السلام عليكم. لاحمد جبريل اليوم. نحب نقدم message. الشبكات، هل يمكن ان انا ال message هذا بعثه للحكومة التونسيه، بعثه لرئيس الجمهوريه، بعثه للمجلس التاسيسي، بعثه للعباد اللي message. نحن عباد رانا نقراو في اوكرانيا، اوكرانيا اللي هي فيها الحرب توا، اللي فيها القوات الروسية دخلت اوكرانيا، اللي فيها معناتها الدبابات تحت الدار. اليوم لم يكن هناك معناتها نقراو نحن شنو؟ عرب، برشا دول، برشا جنسيات نقراو في اوكرانيا. مانيش كان انا نحكي بتلامذة توانسة الكل، نحكي بتلامذة توانسة الكل، رانا محاسين ما عندناش دولة لهنا. راهو message نطلب من الباجات نتاع الفيسبوك الكل يوصلوا ال message هذايا. message حسوا بينا، رانا عباد، رانا انا واحد من الناس نتمنى نكون مغربي ولا نتمنى نكون قطري ولا نتمنى نكون كويتي. علاش تكلمت؟ على خاطر دول الكل استجابت، خافت على اولادها. معناتها مش كان رانا كي نسمعوا هكا معناتها الدولة نتاعنا ما تسالش علينا، رانا بالرسمي رانا نعيشوا معناتها نحطوا روسنا على المخدة وما نباتوا ما نرقدوش. راه message اسال علينا، حطوا اخرجوا اعملوا علينا كلمه، قولوا راهو طلابنا في اوكرانيا راه message نخافوا عليهم ونتمنوا ان يكونوا بحذانا. رانا بالرسمي تونس معناتها تقولوا معناتها مانيش هربنا من تونس، هربنا باش نكون مستقبلنا. معنا كان ربي، معنا كان ربي، معنا لهنا معنا كان ربي. معناتها راهو نحبوا نحن juste ما نحبوا حتى كلمه، حتى كلمة كي تخرجوا تتكلموا علينا تقولوا ما تخافوش، راهو تهنينا ونحطوا روسنا ونقولوا اللي نحن عندنا دولة تسال علينا. معناتها ما يجيش مغربي ولا يجيش قطري يقول راهو معناتها الحكومة المغربية طالبتنا باش نروحوا، علاش؟ على خاطر خايفة علينا، ولا الحكومة القطرية ولا الحكومة العراقية معناتها طلبت منا باش نروحوا، بعثت لنا طيارة باش نروحوا. نحن لا ما حسناش بطيارة، ما حسناش بطيارة، ما حسينا بحد شيء، ما حسيتنا بفلوس زاد، ما حسيتنا باش تعاونونا، دار يصرفوا علينا وربي يخليهم وربي يبقيهم حيين وعايشين لنا باش يصرفوا علينا بحياة راسهم، بحياة راسهم. هكا طالبين juste كلمة منكم، message حتى كلمة، رانا معاكم، رانا ماناش ناسينكم، رانا ماناش ناسينكم. رانا خليتونا اللي نحن معناتها ما عندنا حد، ما عندناش بلاد تسال علينا، كاين جينا ما عندناش جنسية. معناتها رانا لهنا كي ندخلوا ال fac يقولوا هذاك تونسي، ما يقولوش هذاك ولد فلان وفلان، رانا نقروا باسم تونس. معناتها انا كي نحكي، سامحني نقص عليك، انا كي نحكي مع عبد لهنا اوكراني نحكي معاه ما نقولوش راني ولد فلان ولا ولد فلان، نقول له راني تونسي، معناها نمثل تونس en fin de compte، راني نمثل، نمثل حتى حد واحد، حتى واحد اخر، مثلونا انتوما، مثلونا مثالش، قولوا فينا كلمة، قولوا معناتها ما تخافوش، قولوا هكا، قولوا هكا. ما نحكيوش على علاقات دبلوماسية مع أوكرانيا وتونس، على خاطر عمرنا ما شفنا الحكاية هذيا. si احنا نقراو جايين لهنا باش نقراو ونهزوا روس والدينا، ونهزوا روس زادة دولتنا، بلادنا، نهزوا اللي هي تونس، اللي هي تونس. أنا شو نحس روحي كي نحكي مع واحد عراقي يقول لي راه والله اليوم بعثوا لنا سفارة طيارة، ايش نقول له؟ نقول له احنا ما عندناش سفارة من نصلو، ما عندناش سفارة. اي في اوكرانيا ما عندناش سفارة. تنجم تقولها له خويا، تنجم، ما تنجمش تقولها له. لا نقولها لكم ونوصلها لكم، نوصلها ميسالش. انا ميسالش كي حتى كي يبعث لي صاحبي message يقول لي راهو ça va لاباس الحمد لله، يفرح تمام. فما عبد سأل عليا من اوكرانيا، من تونس اوكرانيا. اما لا انا طالب بالرسمي الحكومة، معناتها طالب معناتها رئيس الحكومة، طالب المجلس التأسيسي، طالب رئيس الجمهورية، مثالش يخرج يقول لنا كلمة، مثالش يقول لنا رانا معاكم، رانا خايفين، رانا كذا، رانا خايفين عليكم، رانا يا خويا انت ماما شنو هو الحل يا خويا؟ اعطيونا الحل يا خويا. هو ماما عندك حتى وظيفة كان يتكلم يا خويا، يتكلم يتكلم تكلم، قول لنا روحوا، قول لنا اعملوا، ما تقول لناش روحوا، على خاطر كان باش نروحوا رانا باش نخسر. راني انا مثلا عندي 3 سنين في اوكرانيا، ذاك عنده 5، ذاك ما نعرفش، ما نقولكش على دارنا ايش خاسرين علينا، على خاطر خسروا وتعبوا وبعثونا فلوس. لا ما نقولكش هكا، ما نقولكش عاوني زاد، الحمد لله عايش في خير ونعمه لهنا. نقول لك اسال عليا message، وريني انا ولد الجنسية التونسية، معناتها انا عندي جنسية تونسية. خويا الحكاية sentimentale اكثر منها morale، اكثر منها يا خويا كما خالك. ما طالبين شيء، ما طالبين شيء، تسالوا علينا، تحسونا اللي نحن بالرسمي فرد من افراد المجتمع التونسي، اللي انتم عباد، عندنا عباد تخاف علينا، عندنا عباد ورانا. انا كي نخرج نقضي مثلا في الليل البر ما عندي الحق نخاف على روحي، اما من بعد نقول باهي يا خويا يلا الله يقدر صارت لي حاجة، شكون معاي؟ شكون يتكلم علي؟ ما عندنا حد. علاش؟ حد لما تخوض البلاد، لما يقولوا لنا بروا امشي، لم يهجونا هما دبابات يا صاحبي، دبابات تحت الدار، ونحكي معاك دبابات تحت الدار. في لذا افهمني معناتها، افهموني. رانا خايفين على رواحنا، راهم دارنا معناتها يطلبوني بالخمسة ستة مرات في النهار. راهم يسالش اخرجوا، حتى كي تقولونا انتوما لاباس ولا انا معاكم ولا يصير اي حكاية معاكم، حتى دارنا يفرحوا في تونس. لا بالرسمي معناتها نسمعوا في الاخبار وتسمعوا انتم déjà في الجزيرة وفي قناة كذا وكذا وكذا. راهو معناتها كي تحطوا في الوطنية اللي تونس اللي اوكرانيا ماكله بعضها ولا خايضه ولا كذا، معناتها من حقهم دارنا باش تحيروا علينا، مش حقنا، من حقهم دارنا باش يقولوا لنا اي روحوا. لا ما نروحوش، لازمنا نروحوا رجال، معناتها لازمنا نقراو على رواحنا. راهو معناتها بالرسمي رانا ما حكينا هكا، لما بالرسمي معناتها احنا الطلاب اللي في اوكرانيا لهنا شكون؟ en fin de compte ولد عمك انت، ولد عمي انا اللي تفرج في الفيديو، ولد خوك وولد جارك وولد كذا، خوك اختك بنت عمك، كلنا عباد، كلنا تونس. احنا 10 مليون كعبتين وكعبه، ما فماش واحد فينا في المجتمع التونسي ما يعرفش واحد يقرا في اوكرانيا، ما فماش بالرسمي. العباد الكل تعرف اللي فما عباد تمشي تقرا في اوكرانيا. شنو يا خويا في بالكم بها داخله بعضها، سي واحد يسال علينا يا خويا، قولوا كلمة باهيه، اسال علينا ما يسالش. مش حتى صارت راهو des problèmes قبل وجاوبنا يقول لنا اتصلوا بالسفاره في موسكو، السفارة اتصلوا بها يقول لك ابعث لي mail. علاش نبعث لها في ايميل انا السفارة؟ نبعث لها mail وما تقراش، نحكي معاها يقول لي ابعث لي mail. يا خويا عدي لي كلمتي، وصلني حكي، وصل لي صوتي يا خويا، وصل لي. ما انا طالبين شيء يا خويا، ما انا طالبين حتى شيء، انكم تسالوا علينا يزي فيه البركة، وبارك الله فيكم وعايشكم وربي يخليكم، وتحيا تونس، رانا نحبوا تونس، رانا بالباهي بالخايب نحبوكم، رانا نحن انتخبناكم. اما كي انتخبناكم راهو انتخبناكم juste باش تقولوا باش تحمينا، معناتها باش تقولوا راهو العباد هذوك رانا معاكم في تونس، سواء في تونس سواء مش في تونس. علاش امريكا يقول لك راهو اي شخصية، اي مواطن، اي انسان عنده passeport، اي انسان عنده passeport امريكي، ورقة امريكا اللي هو يثبت اللي هو امريكي، رانا نحركوا اسطوله على جاله، رانا نعملوا حرب على جاله في اي بلاصة في العالم. وانا شو يقول لك؟ يقول لك معناتها راهو تعمل passeport، ضيع passeport تخلص 60000، 80 بعد الثورة، 80000 بعد الثورة. علاش؟ خويا ما نحبوا شيء والله، ما طالبين شيء، تسألوا علينا هكا c'est tout، ما طالبين شيء. merci beaucoup، ربي يفضلكم وتحيا تونس. على خير. نحبوا بالله ال message هذايا توصلوه في الباجات الكل، message رانا خواتكم ورانا خواتكم في message في الغربة، اما وصلنا ال message هذايا، ويرحم بوكم وربي معكم. على خير.